شغل محل طبعا ما تسيبش اي مكاسب انا قاعد عادي يعني اتعودي كلمني عن البقى الفرحة بقى حلويات مولد النبي ومولد النبي كلمني عن البقى الفرحة يا عم نروح صلى الله عليه وسلم كل حاجة فيها بحس ان احنا بنحب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني شوية يعني فاحنا بنحتفل اسم سيدنا رسول الله بنحتفل بمولده وكل حاجة حلوة فيها ارتبط مولد النبي ومولد المولد النبوي بالعروسه والحصان. قول لنا بقى العروسه والحصان كانوا بتعملوا ازاي زمان وكنت بتذبحهم ازاي؟ يعني كلمنا عنهم. يعني العروسه انقرضت يعني ما عادش في العروسه دي كانت اوحش حاجه ان هم انقرضت الحاجات اللي بتسعى عليها دلوقتي اللي هي اللي بقى عم ممدوح بقى كلمنا عن انواع اللي هي القرش السوداني والقمر دي القرش والحاجات دي كلها كل الانواع وعلف وعلف سوداني وعلف حمص وعلف سمسم كل الحاجات دي موجوده لو في بقى دخل عليها بقى طبعا الزيتيه والمدبن بقى لا ورينا عين المدبن بقى اللي هو بتاع زمان ده انما المبنى الثاني طبيعي اللي هو اللي احنا بتاعنا احنا راجل ستك كده وده ملبن بالبندق وده ملبن سهل اللي احنا بقى هو الملبن سهل اللي هو بتاعنا بقى الاساس بتاع الايام الجميله بقى وطلعت بقى الحاجات الثانيه بقى الانواع دي كلها وجوز الهند يعني عم ممدوح الحلاوه والبهجه بتاع فرح مولد النبي ربط الحلويات يعني المصريين المصريين هم الشعب الوحيد الشعب دلوقتي يجي يقول لي انت احنا ما بنعرفش مولد النبي الا لما بنشوف الحلاوه يعني لما بنحس بيه
لما بتفرق الهواء تشغل الدخول قلتلي انت سافرت اماكن كتير ورحت السعودية ورحت اماكن كتير وما لقيتش مظاهر الاحتفالات غير هنا بس هما المصريين بس هما اللي بيحتفلوا دايما المصريين ليهم عادات وتقاليد واحتفالات وليهم ليهم طرق عادات يعني في الاحتفالات بتاعتهم عايزين نقول كل عايزين نقول للناس كل صاحب يوم لازم ولدنا الناس اللي هيشوفوا اولادهم ويهدي الاولاد الصغيرين طالعين سجل طالع ما فيش نهائيا ربنا يهدي الناس عايزين نقول قول للناس كل سنه وانتم عامل روح كل سنه وانتم طيبين ربنا يعلى على كرامكم كده وتسلفوا في حياتكم كلها يا رب كل سنه وتمام كان في معاه دي كان اللايف ده كان اللايف بتاعنا النهارده عم ممدوح اقدم بقى حلوه مولد النبي في محافظه الشرقيه يعني خدنا في جوله نفحات زمان والعروسه والحصان واصل حلاوه مولد النبي زي ما انتم شايفين كده اللي هي القرش والملب ودخل بقى عليها اللي هي الانواع الكده اللي هي بقى